تبدا ان انت يبقى ليك مكان في السوق، تكبر المعدات بتاعتك، يبقى ليك دخل ثابت، تتعاقد مع شركات. كل دوت بيجي من اول حاجه الاوردر اللي انت مش عايز تصرف وتشتريه وتصوره يا لسه لابساني سنان وتمرجي، خد بنصيحتي تدور واجري. لسه لابساني سنان وتمرجي، خد بنصيحتي تدور واجري. جبت الكاميرا، جبت العدسه، جبت العده، صرفت فلوسي، مفيش شغل ليه؟ مش معنى ان انت جبت العدسه وجبت الكاميرا ان الشغل هيجي يهل عليك والعملاء هيبقوا عمالين يتصلوا بيك، لان محدش معاه رقمك من الاساس. هو ده الفيديو بتاعنا النهارده. الفيديو بتاعنا النهارده بيتكلم عن ايه؟ الفيديو بيتكلم عن ازاي تجيب عملاء. ابسط حاجه، روح قابل عملاء، روح اعرض شغلك. طب انت ما عندكش شغل، مفيش حاجه تعرضها، اعمل حاجه تعرضها. ما ينفعش ان انت واحد يجي يقول لك والله بص انا بقدم خدمه جامده جدا ومعايا ومعدات انت نفسك لو حد جه قال لك ان هو بيقدم خدمه هتساعدك وعايز منك فلوس، هتقول له ايه؟ وريني حاجه عملتها، وري له بقى حاجه عملتها. اقعد في بيتك، هات منتجات، هات اكل، اطلب دليفري، اصرف، بلاش نتانه، وابدا صور الحاجات دي. شوف قواعد تصوير، قواعد اضاءه، ابدا طبق. حاول تجيب ان شاء الله فرخ كرتون ملون او ابيض، تبدا تجيب شويه خامات للحاجه اللي انت هتجيبها. ولنفترض ان هي بيتزا، تجيب شويه طماطم تقطعها شرايح، تجيب شويه جبنه تبدا تحطهم في اطباق صغيره، تنزل تجيب كام طبق كده يبقى شكلهم حلو ومش هيبقوا غاليين، حاجات للصوصات وحاجات كده، يعني مش هتعدي لك ال 100 جنيه 150 جنيه 200 جنيه، بس تبقى انت في حاجه صورتها توريها له وانت نفسك تبقى مقتنع ان الصوره دي حلوه. طول ما انت شايف ان الصوره دي مش حلوه اقعد اسعى فيها تاني وتالت لحد ما تحس ان الصوره دي انا اقدر اخد الصوره دي واوريها للعميل واروح اصور له ببلاش عشان يبدا يبقى عندك بورتفوليو. واحده واحده تروح تقدم للشركات وتبعت لهم والله يا جماعه انا صورت هنا وصورت هنا وده شغلي، لو حابين ان انا اشتغل معاكم. واحده على الثانيه، مره على الثانيه، شركه مع الثانيه، تبدا ان انت تكون بورتفوليو كبير، تبدا ان انت يبقى ليك مكان في السوق، تكبر المعدات بتاعتك، يبقى ليك دخل ثابت، تتعاقد مع شركات. كل دوت بيجي من اول حاجه الاوردر اللي انت مش عايز تصرف وتشتريه وتصوره يا